حديث القديس مكاريوس مع الملاك. التقى القديس مكاريوس الكبير وهو من القرن الرابع الميلادي مرة في البرية بشخص ملائكي الهيئة، فقال له: أراك يا ولدي وأعجب منك، ألعلك لست بشرا؟ أنا ملاك، وقد أتيت لكي أعلمك الأسرار التي لا تعرفها وترغب بالتعرف عليها. أخبرني يا ملاك الله، هل يعرف البشر بعضهم بعضا في الحياة الثانية؟ يجيب: كما يعرفون بعضهم هنا أيضا هناك، يفرحون مع بعضهم ويتحادثون ويسلمون ويتعرفون واحدهم على الآخر، لكن هذا يسري فقط على الأبرار. يسأل: ما الذي يحصل بعد خروج النفس من الجسد؟ يجيب الملاك: تأخذ الملائكة النفس إلى السماء لكي تسجد للرب. من الأرض إلى السماء توجد سلم غير منظورة، على كل درجة توجد مجموعة من الشياطين تريد أن تختطف النفس، ولهذا تظهر الملائكة أعمال النفس الصالحة، يقومون بوضع الأعمال في ميزان ويدور بينهم جدال كبير. إذا كانت الأعمال الصالحة أكثر من السيئة تتقدم النفس إلى الدرجة الأعلى من السلم، وفي الحالة المعاكسة تأخذ الشياطين النفس إلى الجحيم. لا يمكن وصف ما يقاسيه الذين في الجحيم من عذاب، وأيضا لا يوصف ما يتمتع به الذين يخلصون في السماء. يسأل: لماذا تحصل الذكرانيات للموتى؟ بماذا تنفع؟ يجيب الملاك: الذكرانيات في اليوم الثالث هي تقدمة للرب من أجل النفس التي لم تسجد بعد أمام عرش الرب. بعد سجودها تأتي الملائكة بالنفس إلى الأرض وتظهر لها الأماكن التي عاشت فيها واقترفت فيها أعمالها صالحة أو سيئة، ويستمر ذلك حتى اليوم التاسع، حيث تصعد النفس ثانية لتسجد أمام عرش الله. الذكرانيات في اليوم التاسع هي تقدمة للرب من أجل النفس لكي يشفق عليها. بعد سجود النفس الثاني للرب تأخذ الملائكة النفس ثانية إلى العالم وتظهر لها الفردوس والجحيم. وفي اليوم الأربعين تقود الملائكة النفس لكي تسجد للرب، وحينها يصدر القرار من الله أين ستوضع النفس بانتظار القيامة والدينونة الأخيرة. فالذكرانيات في اليوم الأربعين هي من أجل راحة النفس. الذكرانيات وأعمال الإحسان والقداديس تنفع النفس وتقدر أن تخرجها من الجحيم، على أن لا تكون النفس قد سقطت في خطايا ثقيلة ومميتة. يسأل القديس مكاريوس: هل يتمتع الخاطئ بأي نوع من الراحة؟ وهل لعذاباته نهاية؟ يجيب الملاك: كلا، ملكوت الصديقين لا نهاية له، وجحيم الخطأ كذلك. يسأل: من هم
القديسون الأكثر إشفاقا على الإنسان لكي يتضرع إليهم ويطلب شفاعتهم من أجله. يجيب الملاك: القديسون جميعا متحننون، والملائكة يساعدون البشر، والعذراء والدة الإله تفوق الكل بعنايتها بالجميع بسبب شفاعاتها الخاصة وتوسلاتها. لا يزال العالم موجودا حتى الآن. كان من الواجب على كل واحد منكم أن يكون اسمها دوما في فمه ويمجدها، وألا يحزن القديسين. لقد ترك البشر الله والقديسين، ولهذا ترك الله والقديسون البشر. أيها الملاك القديس، أية خطيئة هي الأثقل؟ يجيب: كل خطيئة تفصل الإنسان عن الله. الحقد والتجديف قادرتان أن تحضرا الإنسان إلى الجحيم. أي الأهواء يمقت الله أكثر؟ يجيب الملاك: الكبرياء. هذه دمرت العالم، بسببها نفي آدم من الفردوس، بسببها سقط يوسيفوروس. إذا الإنسان في هذا الهوى فهو ينهض بصعوبة. يسأل القديس: أي الموجودين في الجحيم يتعذب أكثر من غيره؟ يجيب الملاك: الزناة والمجدفين، وعلى الأخص الرهبان والكهنة الزناة، أيضا كل من تعدى النواميس الروحية وازدرى بالأعمال الروحية. أهل الكهنة الذين يقيمون قداسا إلهيا واحدا بدون استحقاق، والكهنة السكارى. ماذا يحصل للذين يزدرون بيوم الأحد المقدس؟ يجيب الملاك: الذي يزدري بهذا اليوم المقدس يزدري بالرب، لكن الرب سيزدري شخصا كهذا. يوم الأحد مخصص للرب، والذي يكرمه يكرم الرب، والذي لا يكرمه لن يرى وجه الله ولن يكون له رجاء بالخلاص. يسأل القديس: أي صلاة تناسب الرهبان أكثر من غيرها؟ قل لي أرجوك. يجيب: إذا كان متعلما تناسبه المزامير، إذا لم يكن متعلما تناسبه صلاة يسوع: يا ربي يسوع المسيح يا ابن الله ارحمني أنا الخاطئ. هذه الصلاة يستطيع أن يمارسها الرجال، النساء، الأولاد والرهبان، المتعلمون والأميون، المختبرون وعادمو الخبرة. الذي يريد أن يخلص فليكررها نهارا وليلا، في الطريق، في غرفته، جالسا أو مزاولا لعمل ما، وليتفوه بها بطوق ونباهة، لأنها قادرة على مساعدة كل إنسان من أجل خلاصه. بهذه القصة أيها الأحباء أختم. جمعتنا الملائكة، أطباء الأجساد وأطباء النفوس، عل الرب يجعلنا مستحقين لخدمة كل محتاج إلى رحمة الرب.
ومعونته. عسى بتكون معي. شكرا لكم.